أخطار بتواجه كوكب الأرض، كوارث طبيعية، زلازل، ذوبان جليد القطبين، تسونامي، براكين، تلوث مية، وإيه الحل؟ ايه رأيك اما نروح المريخ؟ هل ده ممكن؟ هل الكوكب الصحراء ده ممكن نقدر نعيش عليه؟ وازاي ممكن نقدر نعمل ده؟ تخيل انك تبقى نازل تجيب طلبات البيت وقدامك مكان من مكانين. المكان الاول هو سوبر ماركت بيلمع من النظافة ومدور ومليان ثلاجات فيها ما لذ وطاب، والمحل التاني مكان مظلم ومطرب ومفيش حد موجود جوه عشان يبيع لك. تفتكر هتختار انه مكان فيهم عشان تشتري منه؟ اكيد هتختار السوبر ماركت الجديد النظيف اللي بيلمع. برافو عليك، اختيار منطقي. بس لو قلت لك ان المكان المطرب المردوم ده كان شبه السوبر ماركت اللي بيلمع ده في يوم من الايام، هتصدقني؟ كوكب الارض دلوقتي هو السوبر ماركت اللي بيلمع، بس مش بيلمع قوي. هو فيه ميه وغلاف جوي يسمحوا ان احنا نعيش فيه، وعندنا مجال مغناطيسي بيحمينا من الشمس، في حين ان كوكب المريخ ما فيهوش غلاف جوي يسمح لنا ان احنا نقدر نتنفس ولا حتى يقدر يحمينا من الشمس، وده اللي هيتسبب باذى كبير جدا لاي حد هيحاول يعيش على الكوكب. ده غير ان مفيش ميه سايله على سطح كوكب المريخ. احنا من الاخر مستلمين المريخ ده خرابه حرفيا. بس هو ما كانش كده طول الوقت. كوكب المريخ كان على سطحه ميه وكان فيه غلاف جوي بيحميه، ولكنه في يوم من الايام اتحول للمنظر ده. والمفروض ان احنا دلوقتي قدام تحدي اننا نحول الكوكب ده لمكان نقدر نعيش عليه. عشان نخلي كوكب المريخ قابل للحياه لازم يبقى الكوكب ده عنده غلاف جوي عشان نعرف نعيش عليه. التحدي الثاني اننا نوفر ميه، والتحدي الثالث ان احنا نخلي الكوكب ده قابل للزراعه. الهواء هو اساس الحياه على كوكبنا، فلو هنروح على كوكب تاني عشان نعيش عليه مش هنقضيها ماسكات اكسجين، ولو قدرنا نعيش بيها فالنباتات مش هتقدر تعيش بماسكات اكسجين، وباقي الكائنات اللي معانا برضه هتحتاج تعيش. طب هنجيب غاز اكسجين منين بقى؟ لو بصيت على كوكب المريخ هتلاقي كوكب لونه كله احمر، وده بسبب وجود اكاسيد الحديد، او ان الحديد مرتبط بيه ذرات من الاكسجين. وهنا الحل بسيط جدا، ان احنا نكسر الاكسجين عن الحديد، وساعتها يطلع لنا غاز الاكسجين اللي هيملى الكوكب ويعمل لنا غلاف جوي لكوكب المريخ. والموضوع ده لو بالسهوله دي ما كانش حد غلب. عشان نكسر اكسيد الحديد لازم نسخن اكسيد الحديد لدرجه حراره عاليه جدا، حوالي 5500 درجه. فعشان نوصل لدرجه حراره عاليه زي كده يا اما نضرب قنابل نوويه على الكوكب، وساعتها ده هيطلع لنا اكسجين بس هيطلع بلاوي سودا من الاشعاع على الكوكب، وده اللي هيخلي الكوكب ده مستحيل نعيش عليه لمده الاف السنين. وهنا جالنا حل لطيف قوي، هو اننا نستخدم ليزر طاقته عاليه جدا بحيث انه يدوب الارض بتاعه المريخ يطلع لنا الاكسجين وغازات سامه ثانيه. واللي لو فضلنا نعمل كده لمده بتاع 50 سنه مثلا هنقدر ندوبه ويطلع لنا غاز اكسجين كفايه. بكده نبقى حلينا مشكله غاز الاكسجين. ولو انت شايف ان ده سهل، فالليزر اللي معانا اللي بالقوه ديت ما بيكملش غير ثانيه واحده بس وهو شغال، واحنا محتاجين ليزر يشتغل لمده 50 سنه ما يفصلش بسرعه كده. واظن ان احنا محتاجين نطور الليزر بشكل كبير جدا في الحته دي. بس تخيل كده ان ده حصل، فاحنا كده معانا الليزر. بس ثانيه، هو الاكسجين بس كفايه في الغلاف الجوي؟ احنا لو عملنا كده هيبقى عندنا كوكب نسبه الاكسجين فيه 90%، وده معناه ان اي حاجه هنولع فيها هتولع في ثانيه. وده لان الاكسجين هو سبب الحياه، بس لو نسبته زادت عن الحدود هيولع فينا كلنا. عشان كده بنحتاج غاز النيتروجين. هو غاز النيتروجين ممكن ما يكونش باين اهميته، ولكنه بيكون 70% من الهواء اللي بنتنفسه، وبالتالي الكوكب ما بيولعش بينا. وكمان غاز النيتروجين مهم جدا للنباتات. فانت بتتكلم عن عنصر اساسي، وللاسف العنصر ده مش موجود على كوكب المريخ. وساعتها هنحتاج انابيب من غاز النيتروجين من كوكب الارض نملاها، او صورته السائله، واحنا مش هنحتاج كميه كبيره، هنحتاج 3 تريليون طن بس. تقريبا لتر النيتروجين المسال في مصر في توقيت تصوير الحلقه ب7 جنيه وربع. اضربه بقى في 3 تريليون طن نشوف هتعمل ايه. اول رقم اهو، وهنحتاج ده كله عشان نعادل الغلاف بتاع كوكب المريخ. رقم كبير قوي مش كده؟ برغم ان الموضوع يبان صعب جدا ولكنه ممكن يتعمل. ولو هنعمل كده فاحنا هنعمل كبسولات من غاز النيتروجين ونطلقها في صوره صواريخ على كوكب المريخ، تخبط في الكوكب وينتشر غاز النيتروجين على سطح المريخ ويبدا يعادل الغلاف الجوي. ومهمه زي دي لو شدنا حيلنا وبعتنا صواريخ كتير وكده هتاخد 60 سنه. وفي خلال ال 110 سنه اللي فاتوا 50 سنه بنعمل ليزر و60 سنه بنعمل نيتروجين مسال، فاحنا عملنا غلاف جوي لكوكب المريخ. الف مبروك يا جماعه، الف مبروك. وخد بالك بقى، الميه اللي عند القطبين واللي تحت الارض ابتدت تتبخر وقت ما كنا بندوب اكسيد الحديد اللي موجود على سطح المريخ. وبعد ما حصل كده الميه اتبخرت وكونت سحب ومطرت وعملت بحيرات على كوكب المريخ في مناطق كتير. دلوقتي بقى عندنا كوكب فيه ميه، فيه غلاف جوي، ما فاضلش غير ان احنا نحوله لمكان قابل للحياه. وهنا قابلنا معادله صعبه جدا. لو متخيل ان كل اللي فات ده كان صعب، فعايز اقول لك اللي جاي ده اصعب بكتير. تخيل بقى ان احنا على كوكب الارض اللي هو المفروض بيئه متوازنه الى حد ما، وبنعمل غلطات وبنحاول نبوظها. زي ما احنا كده بنبوظ السلاسل الغذائيه بتاعت الحيوانات، وفي حيوانات كتير بتنقرض بسببنا، وده بسبب انه ما بيلاقيش اللي بيتغذى عليه. ما بنسيبش حيوان الا لما بناكله، ما بنسيبش اي حاجه. الله يخرب بيوتهم الصينيين، تلاقي في السلسله الغذائيه الكائن ده ينقرض فاللي فوقه ينقرض، ما يلاقيش حاجه يتغذى عليها فتبوظ السلاسل الغذائيه. وده كله انا بتكلم على الحيوانات.
اللي ما نعرفش هتصاب بامراض لو راحت المريخ ولا لا، والبيئه هناك هتاثر عليها ازاي. وكمان هنحتاج نحضر التربه ان هي تكون قابله للزراعه، عشان مفيش زرع يبقى مفيش حيوانات اللي هتاكل الزرع، فمش هيبقى فيه بيئه، ولو مفيش حيوانات فاحنا مش هنلاقي حاجه ناكلها. ده لو ناويين نكمل يعني على الكوكب ده. وبالنسبه للميه، فلو حطينا بكتيريا وكائنات حيه دقيقه ونباتات بحريه، فهي هتبدا تنتشر وتقوم بواجبها، ولانها استحملت البهدله اللي احنا عملناها فيها في المحيطات بتاعتنا، فغالبا هي هتستحمل الميه اللي هناك. لك ان تتخيل بقى التربه بتاعت السطح بتاع المريخ هتحتاج حاجات كتير جدا، واللي احنا هنحتاج ان احنا نحط بكتيريا في التربه دي عشان تنشط النباتات، انها تمتص المغذيات من سطح التربه والنيتروجين من الهواء. وهنحتاج نزق اول زقه كده باستخدام محسنات للارض دي. وهنا هنحتاج نعمل نباتات معدله جينيا عشان تستفاد من التربه بتاعت المريخ، او ان احنا نديها محسنات عشان تقدر تستفاد من الارض. وبعد ما قدرنا نظبط الميه والهواء والارض، ارض ايه بقى يا عم، ده انا بتكلم على سطح المريخ، وبقى عندنا كائنات بحريه وكائنات على السطح، هنحتاج نهتم بالنظام البيئي بتاع الكوكب ده لاكتر من 1000 سنه على الاقل، لان اي تغيير بسيط في النظام البيئي ده هيوقعوا على وشه، زي ان النباتات تموت بشكل غير متوقع، او في فصيله من الحيوانات تزيد عن اللزوم. على الارض بتحصل مشاكل زي كده، بس في ميزه ان في تنوع كبير جدا على الارض بيخلي كائنات تانية تاخد مكان الكائنات الاولانيه، وبتملى الفراغ اللي سابته في السلسله الغذائيه. او بسبب تنوع الحياه فالموضوع كبير قوي على الارض، واحنا كده كده ما بنعرفش نتحكم في ده على الارض، لكن على المريخ اي حاجه هتحصل كده ولا كده هتبوظ مننا. الف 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 مبروك، انت كده حولت المريخ لكوكب قابل للحياه. تخيل بقى لو كل المجهود اللي حصل ده اتعمل على كوكب الارض، كان بقى عامل ازاي؟ وما تقوليش ان استكشاف الفضاء ملوش اي لازمه، وان احنا نستغل الفلوس دي في ان احنا نطور الارض. فالموبايل التاتش اللي في ايدك او الاشعه اللي بتروح تعملها عند الدكتور سببها في الاساس اكتشافات ليها علاقه بالفضاء، يعني زي مثلا الجي بي اس او الكاميرات بتاعه الموبايل نفسها كانت متصممه اصلا عشان الفضاء، وحاجات كتير جدا. بص حواليك، واستطلاعنا للفضاء خلانا نتطور في اوجه كتير جدا من حياتنا. بس فعلا لو بقى عندنا القدره ان احنا نحول كوكب زي المريخ لكوكب قابل للحياه، فده معناه ان الارض ممكن تفضل زي ما هي وترجع للاول واحسن كمان بنفس الامكانيات دي، او على الاقل نحل مشاكل كوكب. اشوفوا في حلقه جايه، سلام.